باش نجيو لهنا باش نعملو ال zone مرة أخرى، donc display rubber box show ونسيليكسيونيو هذه كيف ما هكا، نعمل OK. باهي، donc باش نمشي edit، recursive refinement، و donc لهنا باش نحط 2 مثلا. لهنا ال détail كيما قلنا، يعني intervalle نتاع ال level وين باش يكون. donc عندنا لهنا ال range ولهنا عندنا deux refinement level. باهي، نعمل OK لهنا، خلينا نركزو تو في deux، نعمل OK. لهنا لاحظوا اوزر عندنا هذايا 0، 1 et 2. باهي، نرجعو بالتوالي، نجي لهنا donc نعمل display rubber box، نسيليكسيوني même نفس ال zone بالضبط، نعمل OK، نعمل donc edit، recursive refinement، لهنا باش نحطو 3 itérations، donc باش نعمل OK. لاحظوا لهنا donc هذا 0، 1، 2، 3. donc en principe توا plus ou moins واضحة العملية. باهي، باش نجيو لهنا تو، لهنا قال لي ارجع كيما كنت، وباش نعملو donc refinement ب level 1. نرجعو لل logiciel، donc نجمو نعمل undo لهنا، donc نجي لهنا نعمل نفس ال zone plus ou moins، نسيليكسيوني هذايا هكا، OK، ونعمل refinement، voilà. باهي، لهنا اش قال؟ قال لي باش نمشيو نعملو display region closed volume material لهنا ولهنا، donc باش ناخذو deux ال volume هذوما ولا deux les régions هذوما اللي هما ال headers، وباش نعملو donc display باش نشوفو ال maillage بتاعهم كيفاش هما بالضبط. باهي، خلينا نعملو هذيا توا ساعة. donc باش نجي لهنا، donc display region closed volume، donc نديكوشي هذوما الكل، باش نخلي ال wall heater، display، voilà. donc ال maillage كيفاش صار لهنا كيما نشوفو. donc هذايا en principe نعدلوه شوية، باش نعمل display لل neighborhood of، يعني ال surface اللي هو لاصق لهم، الجار نتاعهم. لهنا باش ناخذو ال face اللي لاصق bien sûr، ولهنا من بعد باش نعملو refinement ولا نعملو right click، object refinement once. باهي، donc عندنا les choix. donc باش نجي لهنا، هذه c'est bon، باش نمشي donc display neighborhood of، وباش نختار donc display ال face اللي هما جيران لل octree هذو. donc لهنا خذينا عبارة sélection تاع les faces اللي لاصقين، وباش نعملو refine من هنا ولا bouton droit، octreon refinement once، كل مكعب قسموه على 4 وعمل refine. لهنا شنو باش نعملو؟ باش نجي لهنا par exemple باش نعمل display كالعادة region closed volume matte، باش نسيليكسيوني ال wall، يعني ال partie البرانية هذيا. باهي، باش نعملو display لها، ومن بعد باش نختارو ال refinement level، يعني فهي قداش فما من level. باش نشوفو احنا par exemple ال level الوسطاني لهنا هو level 7، donc وباش نحاولو نعملو له refinement اخر et par suite باش نخلطوه على level 8. donc باش نجي لهنا display donc region، donc باش نختار كان ال wall، نحي هذوما الكل، display close. donc display مرة أخرى، باش نعمل refinement level، باش نطلع les levels اللي موجودين. donc لهنا عندنا برشا des levels كيما نشوفو، 1، 2، 4، 8، 16، 32. باهي، on suppose احنا باش نختارو مثلا ال seven، donc نعملو display لهنا، donc ال seven هما هذوما لهنا كيما نشوفو. باهي، on suppose احنا هذوما نحبو نخلطوهم لل 8، close، bouton droit، octreon refinement ولا direct منها refinement. donc بالعملية هذه قام هو ال partie هذيك رجعها donc لل level الاخر.